بعد هزيمته في match l'aller 3-0. النجم الساحلي يلقى روحه مطالب بالانتصار برباعيه على انيمبا باش ينجم يواصل مسيرته في رابطه الابطال الافريقيه. l'Étoile في الماتش هذا باش يلقى روحه في وضعية صعيبة بغياب العكيشي والبريقي لاسباب تاديبيه. تتعامل بالموجود، معناتها صعيب شوية باش تلقى في وقت من الاوقات جميع العناصر موجوده. غاب قداش بوجناح، غاب قداش كوم بنجو ولا بنجوره، ما عادش نذكروا. فما التعويض موجود والكتله، يعني كلهم مع بعضهم يعوضوا اللي غايب. وضعية سبق وأن عاش جمهور النجم في موسم 96 97، فبعد الهزيمة في مقابلة الذهاب 3-0 أمام النجم السريع البوركيني، تمكنوا زملاء بوقديدة من تسجيل رباعية كاملة في سوسة رغم غياب زبير بية. كانت ال groupe عندها une grande personnalité، وكانت عندها يعني الشخصية هذيك اللي نتاع الملاعبيه الكل كانت قوية ياسر، عرفت. كان في المقابلة الاياب ملاعبي اسمه بيريرا، فهمت، لعب في عوض زبير، pratiquement ابدع. قعدنا نحكيو برشا اللاعبين وحدنا، كانوا فما ملاعبيه كادر في الجمعية كيما منير بوقديده، كيما زبير بيا، كيما رضوان الصالحي. تلمينا كيما نشوفوا توا، معناتها ال groupe هذا فيه عمار جمل، فيه البلبولي، وقاعد نشوف فيهم معناتها قاعدين يحكيوا برشا وقاعدين يتكلموا برشا. وفي نوفمبر 2003 عاش زاد نفس السيناريو، وين خسر امام جوليوس برجر 2-0 في نيجيريا، ومن بعد ربح 3-0 في سوسة. l'Étoile في المقابلة هذه باش يلقى الحلول في بعض الملاعبيه اللي باش يرجعوا للتشكيله الاساسية، على غرار امين بن عمر والخليل بنغورا اللي نجموا يكونوا ورقة رابحه في هجوم l'Étoile. On va essayer d'y aller jusqu'au bout, essayer de marquer, parce qu'il faut qu'on marque plus de buts. الى جانب البرازيلي اكوستا. نحكي مع كوستا برشا كيما الجوارات الكل، اكد لك، خاطر تو عندنا presque ساعة غير بعض داخل بالواحد بالواحد. كل joueur يفهم انه راهو قوتنا في groupe نا، ولا راهو قد ما يبداو منسجمين مع بعضهم قد ما يبدا عندنا chance اكثر باش نقدموا. وبعد الانتصار على ال CAB انطلقت التحضيرات لمواجهة إنيمبا بالتركيز على الجانب البدني والذهني لضمان جاهزية للملاعبية طيلة 90 دقيقة. عازمين معناتها باش نجيبوا الانتصار، وكما فازوا علينا غادي معناتها الحقيقة تسمى معناتها غير علينا. ان شاء الله نحن باش نعديو مباراة كبيرة ونفرحوا جمهورنا، وهذه حاجة نتصور ماهيش جديدة علينا. باش تكون مباراة روح، مباراة جرينتا، يعني ال physique راهو ما ينجمش يكون حاضر من غير mental. donc اذا كانوا الاولاد نتاعنا باش يكونوا حاضرين على المستوى الذهني، ان شاء الله on doit faire، ان شاء الله كل الناس تكون مع بعضنا نتحملوا المسؤولية ونعملوا réaction physique que ce soit tactique. عندنا ساعة ونص ولا أكثر من ساعة ونص باش نترشحوا. ما شفناش شيء كبير في التلفزة فيما يخصهم، ولكن فوزي وزملائه يعرفوا مستوى الانيمبا ويعرفوا مستوانا وقادرين على هذا الفريق. الملاعبية مش باش يلقاو رواحهم وحدهم في مواجهة إنيمبا، وباش يكون حاضر معهم 20 ألف محب في مدارج الملعب الأولمبي بسوسة، كما كان حاضر في مقابلة نصف النهائي الكاف الموسم الفارط أمام الزمالك، وفي النهائي أمام أورلاندو. والبارح شفنا اقبال كبير من احباء l'Étoile على قصان les tickets قدام les guichets نتاع ستاد وفي ال boutique officielle بالنسبة ل les abonnés. ان شاء الله بقدره الله، بدزان الجمهور وبال envie نتاع الملاعبين، ان شاء الله نجموا نرجعوا معناها في المقابلة دي. صارت لنا قبل، وصلنا ماركينا وربحنا، والمرة هذه 3-0، c'est pas un handicap. كيما ربحنا الزمالك، ربحنا الرجاء، عاجز باش نربحوا انيمبا، وان شاء الله مربوح. كل الليلة حلوا لنا البيبان في كل. مع الغيابات البارزة ومع حتمية الفوز برباعية، هل سيكسب النجم الرهان ويواصل مسيرته في ال Champions League الافريقية؟ النجم الرياضي الساحلي يركز على لقب البطل ويكون يمثل تونس كبطل مثل ما عملناها 2007.